فيديو متحمس انك تروح الجيم، مرات عيطت لاصحابك ورحتوا كاع حمستهم وقلتوا كاع نروح الجيم. الاول جاب فورمه وحبس، زوج قال لك عندي التزامات ما نقدرش نكمل. ثالث انت قلت مانيش معاه خاطرش مانيش غنسلى وحدي وانت تصل حسابها ما دير بلاد. باقي يومين ثلاثه وراح تبطل وما تزيدش تروح نهائي. لو انت ما سقسيتش روحك علاه ما قالش مع راسك، ما قلتش علاه ماكش تروح بلاصه ما خممتش فيها مليح، لانه حرفيا اقعد مع راسك وسقسي روحك علاه بطلت مانيش نروح الجيم. وسقسي روحك مليح واش هي السبب، خاطر انت راك متكاسل انك تروح الجيم، ولا ماكش في المورال باش تروح الجيم، ولا عشمان باش تروح، ولا ماكش عارف ليكزارسيس اللي ديرهم، ولا ببساطه انت ولا انت ماكش باغي تحقق حلمك وتوصل جسم احلامك الفورمه اللي كنت ضل ما تحلم بها. راك بالعاده اسباب انه الواحد يبطل يروح الجيم لاسباب معروفه ما كانش غيرهم، يا انك تتكاسل انك تروح الجيم، يا انك تقعد غير تاجل ديرها سبه، يا اما الوقت غير مناسب وتقول غدوه نروح، يا اما تريد خاطر السيري ما كانش اسباب الاخر. هادو حرفيا اللي فيه راح هادو خاطر كل واحد واش يقول تخيل واحد الانسان. في الاغلب انت ماذا بيك تكون عندك زعما كور كبير، فورمه شابه، وسكس باك، وصدر رجولي فخم، وجنحتين دورس وتحرك بهم اللورو. صح انت عقلية راك قوي باش انك تروح الجيم وتلتزم به ولا لا؟ دوكا راني بغيت انك تغوص مليح وروح دوكا كيما راك، روح دير بوز الفيديو وقعد مع راسك وخمم مليح وغوص داخل مخك وخمم بري مليح، نقول علاه انا مانيش نروح الجيم، ولا علاه انني بطلت نروح الجيم، ورحت يومين ثلاثة شهر ودوكا مانيش. وطبعا دوك الاعضاء اللي راك دير فيهم، انا عندي امتحانات، عندي قرايه، عندي شغالات، يعني مره مليون. هذو الاعضاء انا شخصيا ما نقبلهمش وانت ما تقبلهمش. اصلا حاجه تضحك انك تقعد نشوف فيك تقعد تقنع في روحك بهم باش هادي نتفاهموا فيها. باغي نقول لك حاجه، اقعد خمم 5 دقائق 10 دقائق نص ساعه، خمم مليح، ادي ورقه وستيل وحطها قدامك واكتب كلش واش غادي وشوف شنو غادي يطلع. تلقى روحك كاتب متكاسل باش تروح، صعيبه، خايف من الناس، مازال موش وقتي معمر، كي تكمل باغيك انايا تكتب لي النتيجه تاع اذا رحت مورا عام مليون، مورا عام انت غير في المسكيلاسيون والجيم ورفد الاثقال وكلش، والنتيجه اذا ما رحتش فغادي تروح تكون حياتك كذا ما كنتش تروح الجيم، ما راح تبدل والو. راح تقعد تقرا ولا تخدم ما راح يتبدل والو ابدا في حياتك. ودوكا تخيل روحك عندك عام وانت تروح وترجع وتعيا وتشقى، شح يصرى جسمك والكور تاعك وصحتك راح يتحسنوا، صحتك النفسيه راح تتحسن، راح تولي تبغي روحك، وهذيك تاع ما تحملش روحك راح تروح، هذيك تجديدات وكرودات هذيك انا نعرفوها. هادي واش نقول لك، وما تقوليش ماكش توصف لاكام تكوني داير سكريبت قاعد نقرا باسكو عييت راسي ما طاقش. المهم تولي هذيك تاع ما تحملش روحك على جال الكور تاعي ماشي شباب وضعيف بزاف، كونفيونس تاعك بروحك مورا هذاك العام عاد تطلع بزاف، تولي عندك ثقه بالنفس، تمشي تسوق خير من الغاشي، بصح راك خير من الغاشي، خير من 90% من الغاشي. خمم فيها مليح ورد لي الخبر واش غادي يصرى لك اذا قاعد تروح الجيم مده كامله. نكتب سكريبت ندير مساك شا غادي يصرى، غادي تولي شباب كثر، غادي تولي كيما هاك تقول غادي نولي شباب كثر وجهي اخيرا غادي يضعف بالنسبه للناس السمان، ومدامتي ما راح تخليني لانه انا سمين وشكلي ما يصلحش، ومرة كي كمل عام نتاعي هذاك تاع صار مفتوح وزوجة وقادر جوابك بعد ما تروح الجيم ولا صار اي حاجه اي عندكم مثال علاقاتك محرمه ومحرمه واش تبغي بها في الاول والثاني غادي تطلع لك ايجابيات بزاف انك تروح الجيم على اقل 3 نهار 3 ايام بالاسبوع على الاقل. ولا انا خمم معايا مليح قولي اسكو هذه الايجابيات كافيه انك تخليك تبعد
التفني نتاعك وترفد روحك لاصال تاع مسكيلاسيون وتأجيلك وإرادتك وماكش عارف الإكساسيس اللي ديرهم وخوفك من الناس. وهنايا تبتلي بلي راك مستعد، انت مستعد باش تضحي بالكور تاعك والفورما على جال هاد المخاوف الجافة هادي، تضحي بالايجابيات اللي كتبتها غير دوكا شويه، راك كتبتها بيدك وراك سمعتها وشفتها بعينك. لا غادي تنحي المخاوف تاعها من مخك وترفد روحك وتروح الجيم وتخلي هاد المخاوف يحرموك من الهدف تاعك والفورما اللي راح ديرها، الشخصيه القويه اللي راح تصنعها من وجود هذاك اللي راح تبين شباب. ونصحتك وساعدتك وانجازاتك وراح تصير انسان اقوى وتدير وفق وراح تخليهم يحلى والله خير، وراح تخليهم يتحكموا كاع بهاد الايجابيات. ما ظنيتكش ممكن كاع من 3 شهور تبدا تشوف هاد الايجابيات على حساب انت شادرت. اذا تخدم سيدي واه باينه تبدا قادر كاع من شهرين تبدا تبدل الاول والتالي، يعني دير حرب بينك وبين روحك، بين الكوتي الزين وبين الكوتي اللي ما يحبكش خير منك، كوتي الشيء، وبين هذيك نفسك اماره بالسوء اللي راح تخليك اضعف وراح تخسر كيف نقولوا روحك كيما بقيه المجتمع. 90 حاجه البعض خرج كاين اللي راهم بعد يتفاقوا من بكري بدروا حتى هذه الحرب راح تربح بزاف صوالح في الدنيا باش نكونوا متفاهمين، راح تتعود تربح بزاف صوالح في الدنيا مع الوقت راه راح تولي قويه، تولي منضبط، تولي كيفاه ديسيبلين. ما نخدمش فرونسي only speak English actually but never mind, let's continue our subjects. but ماكش تبرد حتى تحقق من دوك الأهداف بديت يصير ما انت ما تبردش حتى دير ديك الحاجه هاك في الاخير. اذا ما تحكمتش في جسمك ما راحش تولي انك تسيطر على عقلك وتفكيرك، وذلك باغي تسيطر على تفكيرك تسيطر على جسمك والعكس هو الصح. واش غادي نقول لك؟ المهم اسمعوني راني عباكم كيف راني نصور. شوف انا المايك، شوف انا المايك نهضر نورمال بحال النص طويل بزاف، انا 5 ورق كيما راك معلقهم بالمساك. شفتو كيفاه؟ ايوا باش الله يا جماعه انا داير تا باركور. المهم ما ديرش ليا سمعوا لي راه شويه لاكام تليفون وموش تاعي، ها انا تليفوني مسلف تليفون وقاعد نصور به، حتى نجيب لاكام والبيسي هذا شوف يساد جيل 6 بروسيسور مليح صافي. شوف نخدم افتر ايفكت و دافينشي ريزولف يبدا يلاقي لي باسكو ما كانش كارت جرافيك. المهم لان ربي يكسبني ويكسبكم ان شاء الله. اش نقول لكم؟ شكون تسناو اقدر في روحك الله صال من دوكا صلى في روحك. Take care about yourself. See you later.